ديزولي البنات، على بالك في لا بروميير فيديو اللي كنت نمدلكم فيها في لي زانغريديون جو بونسي كو كانت تسجل وهي وانا ما سجلت والو. ديزولي البنات، معليش نقول لكم هكذا لي زانغريديون تاع لو غاتو ساك هذا. عندنا دو زو اونتيز، حبات بيض كاملين، ان دومي فير دو سكر غلاس، فير تاع كاس تاع الماء، فير دو، un demi-verre de sucre glace, un demi-verre d'huile، نص كاس زيت، نص كاس سكر ناعم، تخلطيهم بيان مع بعض. ومن بعد تيك واش ديري، ديري اون بتيت كويير تاع لا فاني. ومن بعد تبداي توسي في لافارين، عينك هي ميزانك، قسمة باردون. كي تبداي ديري في لافارين ديري نص خميره تاع الكاطو، نص خميره تاع الكاطو. ومن بعد تبداي تفرغي في لافارين، عينك هي ميزانك، حتى تبداي تشوفي في لاباط تاعك تنطم لك كي شغل بات سابلي، وما تعجنيهاش، طميها برك. فوالا البنات، ديزولي انكور ديزولي على لا بروميير فيديو. كنت حاسبه بلي كنت نسجل مي ما كنتش نسجل، باردون، ديزولي. فوالا البنات، هاني عاودت وليت لكم. هذه بعد ما درت كامل هذوك لي زانغريديون، ومن بعد كيفاش طميها كي شغل اون بات سابلي. فوالا، ميم في الاخر تاعها شغل تجي اون بات سابلي، ما تعجنيهاش، شغل طميها برك. فوالا، و فوالا لي زانغريديون تحطي هذوك لي دوز اون بروميير، ومن بعد ديري لو سكر غلاس، تخلطيهم بيان حتى يذوب هذاك لو سكر بيان مع لي زو. ومن بعد تيك واش ديري لو بون سكر غلاس قلنا، ومن بعد ديري لويل تاعك تاني، تخلطي بيان. ومن بعد واش تزيدي ديري ومن بعد تبداي ديري من بعد ديري لا فاني، ومن بعد تبداي ديري لا فارين عينك هي ميزانك، قسمه تجيك هكذا شغل بات سابلي. ومن بعد واش ديري، ما كي تكون ديري في لافارين ديري لا ليفور تاعك اللي وريناها من قبل، نص باكي خميره، نص باكي باردون ان دومي، نص باكي تاع لا ليفور. فوالا فوالا، ومن بعد طميها هكذا تجي شغل اون بات سابلي. اقعدوا معايا البنات، ما تروحوش تشوفوا لا فورم راني حنديرها. فوالا البنات، جيت باش نوري لكم لا فورم، كيفاش ديروا لا فورم تاعو. تحكموا شغل هكا اون بول، من بعد تحكموا هذيك لا بول، تبداو تفتحوا فيه هكا، تفتحوا في هذيك الحبه هكذا على الطول. من بعد واش ديري، دوريه شغل هكذا، شغل ان بوتي سيركل، وتلصقي كيما هادو اللي درتهم هنايا البنات. سمحوا لي البنات، ما نقدرش نوري لكم كلش باسكو راني نصور بيد وحده. فوالا البنات، ونولي لكم. فوالا البنات، هاني كملت لا فورم تاعو. دوك نديرو في الفوغ باش يطيب. بيان سور كنت درت ديجا الفوغ يسخن 180 دوغري، وكل وحده والفوغ تاعها. بون انا تاعي درتو 180 دوغري. فوالا، ومن بعد واش درتلو قبل ما حندخلو يطيب، درتلو من الفوق، درتلو سكر نورمال، ديريه شغل هكذا في لي بور، وتدخليه يطيب. ودوك نرجع لكم البنات نوري لكم كيفاش جا. قعدوا معايا ما تروحوش. فوالا البنات، هاوليك الكاطو تاعنا، لو كاطو سيك اللي درناه مع بعض. فوالا، انا لو ديكور هكذا نحبو سامبل، وبلو سكر هكذا من الفوق كما كنتم تشوفوا، شغل يجي بريون هكذا. وانتوما ديروا كيما حبيتوا، تحبوا ديروا له شوكولا من الفوق، تحبوا لو ديكور كيما حبيتوا. انا نحبو هكذا سامبل، ويجي بزاف خفيف وهايل مع القهوه والحليب. فوالا البنات، واش نقول لكم، تهلاو بزاف في رواحكم، جربوا لا غوسيت، ان شاء الله تعجبكم البنات. ما تنساوش ديروا جيم وابوني في لاباج تاعي البنات. نقول لكم بيزو، تشاو.